اللي يقدر على الزين والما يسويه، اللي يقدر على الزين والما يسويه، منا لباب الحوش ما ينطلع بيه. اخوان، ارجو من عندكم ان تنشرون لياسر شغلات ايجابية وشغلات حلوه، لانه الناس بلشت تنشر شغلات مو حلوة على ياسر، وياسر حاليا بالسجن وهذا الشيء ما يلوق لنا. وارجو من عندكم انه لابد فد يوم ضحككم ياسر اخوي يابا، نريد من عندكم وقفتكم الحلوه. وهسه ياسر يراد له 5 ايام الى 6 ايام اللي يتسفر. ارجو من عندكم اللي عنده سلطه، عنده عرف، فما اريد من عندكم غير توقفون تعتبروه اخوكم ياسر. اليوم انا بالمحكمه، المحامين صار هيك على ياسر، كلها تضحك، يسولف لهم سوالف ويضحكون، لذلك هم شايفين مقاطعه سابقا. وارجو من عندكم اللي يقدر على الزين خليه يسويه. هسه انا قدامكم اضحك ضحك مغلوب واحكي بعلاتي، اضحك ضحك مغلوب واحكي بعلاتي، ما بينت للناس مو سبلهاتي، ترى مو غريب اخوي. وارجو من عندكم انه ما تقصرون، الا ما تحبون ياسر على مودان. لا والله، ليش ما يحبون ياسر؟ والله تحبوه.